بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. سبحان الله سبحان الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. سبحان الله سبحان الله.